ربي سهل وبسط الامور لدرجه انا احكي لك حكايه بسيطه. انا لما كنت في الجزائر كنت خاف الطياره يا محمد، خاف هذا الشيء. فوبيا. انت سامعني يا محمد؟ كان عندي فوبيا رهيبه جدا، كنت حتى الغي سفريات بسبب خوفي يعني. وشوف ربك سبحانه في لما جيت نسافر على الدوحه باش نوقع العقد، فكرت سالت، قالوا لي 6 ساعات طيران من الجزائر للدوحه. قلت سبحان الله، من 6 ساعات هذه كيف نعمل ولا نخاف حتى من طيران لمده ساعه داخل الجزائر؟ ربك سبحانه يا محمد باش يسهل الرحله هذيك، طائره لم تتحرك تماما. لم اشعر باي خوف ولا اي تردد ولا اي شيء، وكأن ربك سبحانه حب يسهل لي وقال لي سيكون كل شيء سهل.